Good evening, ladies and gentlemen, and welcome back in another beautiful review with one of the best selling books in the world. It's The Eighth Habit. The book is based on simple message, and this simple message is if you want to thrive in any part of your life, you must find your voice and inspire others. And by instilling trust, communicating effectively, and relinquishing some control, they can benefit the entire company. And his advice is don't be afraid to give up some power. Now, this is just a summary of the book in English. Let's talk a little bit in Arabic. ستيفن كوفي إضافة إلى هذا الموضوع يذكر سؤال دائما يطرح أمام المتابعين اللي دا يحضرون اللقاءات مالته. هذا السؤال بسيط، يقول: من منكم يوافق على أن معظم العاملين في مؤسسته يملكون من المواهب والذكاء والقدرة والابتكار أكثر مما يحتاج إلى المنصب اللي هم دا يشغلوه؟ يبني هذا بالفصل الأول، بعدين يطرح فكرة العادة الثامنة أو the eighth habit. شنو العادة الثامنة؟ بالتحديد هي تحديد وإبراز قدراتك الخاصة ثم إلهام الآخرين. It is to show your inner skills and to inspire people, to give people some inspiration. لتحديد وإبراز قدراتهم الخاصة. يسميها the voice of spirit, the voice of talent. هذا الصوت دي يحدد له أهمية. عنده مقولة جميلة يقول: When you are inspired by some great purpose, some extraordinary project, or your thoughts break their bounds, your mind transcends limitations, your consciousness expands in every direction, and you find yourself in a new great and wonderful world. زين، السؤال هو شلون تكتشف صوتك؟ You have to have a dream to achieve. Discipline اللي هو الانضباط. You have to commit to execute your vision and be ready to sacrifice in the path of success. Ambition or motivation. السؤال هو how do you inspire people؟ يناقش هذا الكتاب بطريقة مسلية جدا كيف أنه ممكن تكون مصدر إلهام للآخرين. فده يقول أنه لكي تلهم الآخرين وتؤثر فيهم يجب أن تكون قائدا لهم. المقصود بالقيادة هنا التحكم بالآخرين، لكن القيادة تعني إشعار الآخرين بقيمتهم وإمكانياتهم بشكل واضح. دائما خلي الآخرين يشعرون بأنهم عندهم سيطرة على النقاش. دائما انطيهم طاقة إيجابية من خلال مدح. بهذا الكتاب يتناول بعض الأقوال الشهيرة بالنسبة للكتاب العالميين والعلماء العالميين اللي حقيقة تخليك تفكر بعمق في النقاط الأساسية اللي تتضمن العادة الثامنة. لا يمكن حل المشاكل في نفس مستوى الوعي الذي خلقت فيه. مقولة أخرى المارسيل براست يقول: رحلة الاكتشاف الحقيقية ليست في ارتياد أراضي جديدة بل في الحصول على أعين جديدة. يختم مقولة الأليس في بلاد العجائب، مقولة حلوة من هذا الكتاب. يقول: ذات يوم وصلت أليس إلى مفترق طريقين وشاهدت قطا على الشجرة فسألته: أي طريق أسلك؟ أجابها متسائلا: إلى أين تريدين الذهاب؟ فأجابت أليس: لا أدري. قال القط: لا يهم أي طريقا تسلكين. النقطة الأساسية أو الجوهرية يقول أنه أنت حتى تحقق هذا الانتصار على الذات وتصير مصدر إلهام للآخرين، أنه تستلهم من الشجاعة. والشجاعة لا تعني غياب الخوف، بل هي الاقتناع بأن هناك أمورا أكثر أهمية من الخوف. هذا ملخص بسيط لهذا الكتاب الجميل اللي حبيت أناقشه وياكم بهذا الجانب. ممكن يكون مصدر إلهام ومصدر دراسة لكم تستفيدون من عنده بحياتكم اليومية. ربي يحفظكم.